السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم إزاي نقدر نعمل شال مثلث بغرزة الشبكة أو سكارف خفيف. تعالوا نشوف مع بعض هنعمله إزاي، وأتمنى إن فكرة النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. غرزتنا النهاردة غرزة الشبكة، غرزة من الغرز السهلة البسيطة جدا زي ما احنا عارفينها. غرزة الشبكة شغلنا بيها مع بعض قبل كده بلوزة بغرزة الشبكة، ونقدر نشغل منها كوفية او شال مستطيل او كارديجان او طاقية بغرزة الشبكة، بتكون جميلة جدا، او توكة. هعملها معاكم ان شاء الله في حلقة تانية او في فيديو تاني. هنشتغل معاكم النهاردة بخيط بولو اس يو، هو خيط تركي 100 جرام 250 متر، بيكون 95% اكليريك و5% اللي هو الخيط السيلفر البلاستيك ده زي ما احنا شايفين. بالنسبة طبعا لنسبة الإكليريك بتكون نسبة جيدة، لكل ما زاد نسبة الإكليريك معاكي في الخيط وقلت نسبة الصوف الطبيعي بيكون نسبة الوبرة مش عالية. بنقول بسم الله الرحمن الرحيم في البداية على دائرة سحرية أو سلسلتين. البديلة للدائرة السحرية ببتدي على 2 من الأصابع، ألف الخيط على إيدي بالشكل ده وأرجع للخلف وأجي تاني للأمام، أجيب الخيط عكس بعضه والف تاني للخلف. ده خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. هنا اتكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقه الاولى وبسحب الحلقه التانية من تحتها والف ايدي الناحيه التانية، واخرج الخيط من ايديا واحده واحده واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف خيط البدايه بحافظ عليه كويس جدا عشان خاطر يقفل لي الدائره السحريه في النهايه، اما طرف الخيط المتصل بالشبكه ببتدي ارفعه على ايدي وابتدي اشتغل. هبتدي ارتفع بسم الله 1 2 3، وهعتبر ال3 سلسله دول عمود بلفه موجود عندي زي ما احنا شايفين. انا حاسه ان الدائره عندي واسعه شويه، فبقفل بشد خيط البدايه بيقفل لي ايه منتصف او بيضيق لي الدائره زي ما انا عاوز. في البدايه كده كونت عمود، هبتدي الف الخيط على الابره، معايا على الابره حلقه ولفيت كمان لفه بقوا حلقتين. بدخل داخل الدائره اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. كده كونت كمان عمود، هكون كمان عمود بلفه، بكون 3 مجموعات من عمود بلفه. بقى كده عندي 3 عمود، هاخد سلسلتين 1 2، هرجع اكون كمان 3 عمود 1 2 3، سلسلتين 1 2 وكمان 3 عمود، ودي بتكون اخر مجموعة عندي 1 2 3. كونت 3 مجموعات لاني محتاجة زاويتين اشتغل عليهم. كده في النهاية خلاص انا مش محتاجة خلاص الدائرة السحرية، بشد خيط البداية بالشكل ده معايا، بيكون اتكون عندي هنا الشكل ده كأنه بالظبط نص مربع، بس هو مش نص مربع ولا حاجة، احنا هناخد الشكل المثلث وهنشوف دلوقتي. هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. فوق اول غرزة بدخل بغرزة منزلقة، وكمان تاني غرزة بدخل بغرزة منزلقة، وكمان تالت غرزة بدخل بغرزة منزلقة، وهمشي بمنزلقة كمان لغاية ما اوصل للسلسلتين. ليه؟ لاني هبتدي اشتغل على الزوايا بس، مش هشتغل على اعمدة يا بنات. هرتفع 1 2 3 وهلف الخيط على الابرة وبدخل اشتغل كمان 2 عمود بلفة 1 2. ابتدي بعد كده بقى اكون صدفات. الصدفة عندي دي نصها هاخد سلسلتين 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ كده، بس يكون بس الشغل اوضح، لان انا حاسة ان البقرة مغمقة لكم الدنيا كده، بتهالي اوضح. كده 3 عمود وهدخل تاني في نفس الفراغ اشغل 3 عمود 1 2 3. طيب من المسافة دي للمسافة دي عشان اروح من هنا لهنا هعمل ايه؟ هاخد 5 سلسلة مسافة 1 2 3 4 5، والف الخيط على الابرة، بسيب ال3 اعمدة وبروح اشتغل على سلسلتين زاوية جديدة مكونة من 3 عمود، سلسلتين 3 عمود بلف 1 2. خيط البداية طبعا بإبرة التنظيف في النهاية ببتدي ادخله تحت الغرز 3 1 2 سلسلة، وارجع تاني في نفس الفراغ هو 3 عمود بلفة 1 2 3.
تاني هرجع اكرر. عاوزه اشتغل يا بنات لما الف الناحيه التانية، عاوزه اشتغل على السلسلتين دول. الاعمده ما بشتغلش فوقيه، برتفع سلسله والف شغل الناحيه التانية وامشي بمنزلقه على الاربع فراغات دول. ادي واحد منزلقه، اتنين، تلاتة، ورقم 4 لغاية ما بوصل ايه للسلسلتين. هبتدي في السلسلتين اكون صدفة جديدة مكونة من 3 عمود، 2 سلسلة 3 عمود بلف. 1 2 3، واعتبره اول عمود وبعد منه كمان 2 عمود. 2 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. باخد سلسلتين 1 2 وارجع تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلف. 1 2 3. دلوقتي انا عندي ايه؟ دلوقتي مش صدفات بس، يعني انا عندي هنا خط صدفات وهنا خط صدفات، لكن في المنتصف اتكون عندي بقى بداية الشبكة. اول سطر من الشبكة اهي سلاسل الشبكة. هرتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وعندي ال5 سلاسل دول هعد 1 2 وفي رقم 3 هبتدي من تحت كده، بجيب الحلقة الامامية للامام وبنزل بخليها من تحت، وارفع بقى الحلقتين اللي هي الخلفية والمطبة على الابرة. اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو او تشغليها بغرزة المنزلقة، ايا كان الاتنين صح، بس طبعا الاصح هي الحشو. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، والف الخيط على الابرة واروح بقى ايه للسلسلتين، اكون صدفة جديدة مكونة من 3 عمود، 2 سلسلة 3 عمود بلف. 1 2 3، 1 2 كمان مرة، 1 2 3. تكرار. خلاص بقى برتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية، منزلقة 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 لغاية ما وصلت ايه للسلسلتين اللي هي في منتصف الصدفة. صدفة جديدة، 3 سلسلة، 2 عمود، سلسلتين 3 عمود. 1 2 1 2. ليه بقول عمودين يا بنات؟ لان 3 سلاسل عمود، ما تنسوش ده. 1 2 3. خلاص من هنا بقى لغاية ما نوصل لنهاية الشال سهل جدا وبسيط. علشان امشي من المكان ده اروح لمنتصف السلاسل ال5 باخد 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. بعد من السلاسل 1 2 وفي رقم 3 بدخل باخد منها حلقتين اهي كأني حرف في كامل على الابرة، وبشغل غرزة حشو. عشان امشي من هنا لمنتصف السلاسل اللي بعدها باخد كمان 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. بعد 1 2 وفي رقم 3 بدخل واشغل حشو علشان اروح من هنا للزاوية 1 2 3 4 5، والف بقى الخيط على الابرة وعلى السلسلتين، بكون زاوية مكونة من 3 عمود، سلسلتين 3 عمود بلفة فوق السلسلتين. 1 2 3 1 2 1 2 3. ومفيش اسهل من كده. زي ما احنا شايفين شال مثلث بغرزة الشبكة هيكون في منتهى الجمال، او سكارف حوالين رقبتك شتوي خفيف هيكون في منتهى الجمال والروعة. في النهاية بتحبي تركبي شراشيب بتركبيها، ما بتحبيش تركبي شراشيب هي لوحدها الصدفة في النهاية عاملة شكل حلو. هي بس في المكان ده بنركب شرشوبة واحدة، وفي الحرفين برضك بتوع المثلث بنركب شرشوبة واحدة. بفضل بعد كده ارتفع بقى ايه بمشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للصدفة، اكون صدفة 5 سلسلة حشو، 5 سلسلة حشو، 5 سلسلة حشو، 5 سلسلة صدفة جديدة، وهكذا. هي دي نفس الطريقة بفضل اكررها لغاية ما بوصل لعدد السطور او حجم الشال او حجم السكارف اللي احنا عاوزينه. في النهاية يا اما بنسيبه بالشكل دوت، او اني ببتدي اشغل بغرزة الحشو، اني ببتدي بقى ارتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية واشغل فوق كل غرزة بتقابلني غرزة حشو واحدة زي ما احنا شايفين، حتى على السلسلتين كده 1 2، وارجع على الاعمدة نفسها 1 2 3. ولو حابين تضيفوا غرزة البيكوت كمان يا بنات مفيش مشكلة.
هاجي بقى بعد كده هنا على السلاسل دي 1 2 3 4 5 6 7 8. نشتغل بس عدد كافي، وبعد كده هسيب الحشو واروح للسلاسل اشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8. اسيب الحشو واروح اشتغل كده بنفس الطريقة. وفي النهاية بردك عندي هنا على الغرز دي كلها ببتدي اشتغل غرزة حشو. ده بيكون السطر الاخير بالنسبة لكم، لكن طبعا انتوا لسه ايه بالشكل دوت احنا كده مش كملنا الشال، لكن انا حبيت اشرحها كفكرة سهلة وبسيطة لتكوين شال مثلث بغرزة الشبكة. حبيت بس اوريكم كمان اخر سطر ممكن تشغلوه ازاي، وممكن تدخلوا كمان مع غرز الحشو، يعني كل غرزتين حشو في الثالثة تشغلي غرزة بيكوت، هتكون جميلة جدا. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، شال او سكارف مثلث بغرزة الشبكة. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.